يوم غير عادي بالمرة ضاع خلاله الحلم التطواني في الوصول إلى حيث نهاية كأس العرش. نهاية صادمة أحبطت الطموح والحماس الجماهيري، وإن كانت صدمة الجماهير وانفعالها قادها إلى التركيز فقط على أخطاء الحكم عبد العزيز المسلك وعلى المسؤولين عن غرفة الفار. طبعا سؤال الرياضي لشمال بوست سيحاول أن يقارب بالتحليل والفهم كيف خسر المغرب التطواني هذا الرهان، كيف تم إجهاض حلم مدينة بكاملها، وما هي الأخطاء في شموليتها التي أدت إلى نهاية هذا الحلم وهذا الطموح وهذا التطلع. لا أحد يمكن أن يجادل في كون عبد العزيز المسلك الحكم المسلك له سوابق مع فريق المغرب التطواني في السنة الماضية. كثرة أخطائه في عدة مباريات أحاطته بمجموعة من الشبهات والانتقادات الجماهيرية، ثم لا أحد أيضا يمكن أن يجادل في كون أن نقطة التحول في المباراة كانت تمثلت في الخطأ الفادح الذي ارتكبه رضا بوناغا، خطأ قلب السيناريو المتوقع لدى الجماهير ولدى المدرب ولدى اللاعبين أيضا، وعليه تناسلت الأخطاء تباعا، أخطاء ذاتية ترتبط بأخطاء فردية للاعبين وأخطاء تكتيكية للمدرب أنخيل بياديرو. إذن كل هذه الأشياء سنحاول أن نفهمها مع الجمهور التطواني بكل وعي بمسؤولية وبهدوء. أولا، الحكم عبد العزيز المسلك ارتكب الخطأ الأول، هو عدم تركه الامتياز لفريق حسنية أكادير، حيث أنه سجل الهدف بعد إسقاط بوناغا للاعب البركاوي. إذا كان سينتهي هذا السيناريو، هذه المرحلة، بتسجيل الهدف، وبالتالي بقاء بوناغا حارسا ببطاقة صفراء. الخطأ الثاني هو إعلانه عن ضربة جزاء، وبالتالي عدم تموضع حكم الشرط في المكان المخصص لحكم الشرط في هذه الحالة. الخطأ الثالث هو اعتباره تصدي بوناغا لضربة الجزاء صحيحا والتوجه إلى متابعة اللاعب قبل تنبيهه من غرفة الفار. بعد إشهار البطاقة الصفراء الثانية لرضا بوناغا وإعادة ضربة الجزاء، لم ينتبه الحكم عبد العزيز المسلك نفسه إلى أن لاعبي فريق حسنية أكادير اقتحموا منطقة الجزاء قبل تنفيذ الضربة الثانية. إذن هي أخطاء مركبة، ولكن في مجملها كانت مؤثرة، ولكن في مجملها هي أخطاء تعاملت مع وقائع ثابتة كان بإمكانه تفاديها إذا كان الحارس بوناغا مركزا هادئا مستعدا نفسيا وذهنيا، وبالتالي عند إرجاع الكرة إليه من طرف مدافع المغرب التطواني أن يتحكم بها بكنترول أورينتي في الجهة اليسرى أو الجهة اليمنى، عوض أن يتحكم فيها، يحاول التحكم فيها في وجه اللاعب القادم من الوسط. وهذه من الأخطاء البدائية طبعا في كرة القدم. إذن التركيز ثم الجست التكنيك للتحكم في الكرة قاد رضا بوناغا إلى ارتكاب خطأ عاد في كرة القدم، وإن كان فادحا فهو عادي في كرة القدم التي لا منطق لها. إذن هذه نقطة التحول. بعد ذلك تناسلت مجموعة من الأخطاء، انتقل الخطأ أيضا إلى المدرب نفسه، معنا مدرب فريق المغرب التطواني عوض أن يحتفظ بنصف الميدان وينهج خطة 4-4-1 مع إخراج رأس الحربة مثلا عندنا الوردي والاعتماد على الهجومات المضادة في ظل النقص العددي والاحتفاظ بلاعب محمد المكعازي عميد الفريق الذي يجيد افتكاك الكرة واسترجاعها واللعب بها، فضل
أن يستمر بياديرو بنفس النهج الهجومي وترك المساحات فارغة في وسط الميدان. ترك الحسناوي وحيدا يحاول استرجاع الكرة، والذي بدا بطيئا متثاقلا طبعا ولاعب جيد، ولكن يتسم بنوع من البطء. وترك معه اللاعب مارتين الذي لا يجيد افتكاك الكرة، ولكن هو شبيه بلاعب لكرة اليد، ينفذ ضربة الأخطاء الثابتة، يكتفي بهذا الجانب على مهارة قدمه اليسرى ولا يفتك الكرة ولا يشارك. وبالأحرى كان يجب أن نحتفظ بالمكعازي لكي نسترجع الكرة ونعتمد على الوظيفة التي يؤديها مارتين كمنسق للألعاب في الطابع الهجومي، والاكتفاء بضربات الأخطاء التي قد تؤدي في هذه المباريات كتفاصيل وكجزئيات إلى حسم المباريات. إذا لعبنا بخطة هجومية مفتوحة بنقص عددي أمام فريق غاب عن المدرب بياديرو قراءته الحقيقية قبل اللقاء. فريق جل لاعبيه لاعبوا للمنتخبات الوطنية أصلا، ويستحقون الآن اللعب للمنتخب المحلي أو للمنتخب الوطني الأول، وكلهم لاعبون ممرسون، لاعبون مجربون، لاعبون يتسمون يلعبون مع بعضهم لمدة أكثر من 3 سنوات، يلعبون على الواجهة الإفريقية، حققوا نتائج خلال 3 سنوات، نتائج جيدة قيمة، احتلوا الطليعة ضمن الكبار في البطولة المغربية، هضموا أوتوماتيزمات اللاعب، يلعبون كرة هجومية، كرة حديثة، كرة مفتوحة، كرة سريعة في الانتقالات إلى غيره. إذن هذه القراءة غابت عن بياديرو الذي كان يجب أن يلعب باحتياط وبحذر في نصف النهائي وهو منقوص العدد. مما زاد عمق هذه الأخطاء أيضا الأخطاء الفردية للاعبين، وهي مرتبطة بالاختيارات التكتيكية أيضا. لماذا لا يمكن في الشوط الثاني مثلا أن تتقدم بالدفاع إلى وسط الميدان وأنت تمتلك محوري دفاع بطيئين؟ وسبق أن قلنا هذا دون تحامل عن المهدي بالعروسي وعن الترابي. إذن واضح أنه هذا الاختيار تقديم الدفاع يترك المساحات في خلف الدفاع التي يستغلها لاعبون مهاريون لحسنية أكادير بتمريرات سريعة، بانتقالات سريعة، وباللعب في ظهر الدفاع. هو ما تم إثباته في الهدف الثاني، حيث مر اللاعب البركاوي بسرعة، مر الكرة من جهة واعترضها من جهة أخرى في ظهر اللاعب المهدي بالعروسي الذي لم يرتكب خطأ في هذه الحالة، وكان قد يمنع تجاوز البركاوي له، وكانت تنتهي هذه اللقطة بخطأ. ثم في المرحلة الثانية في الهدف الثالث اتضح جليا بطء المهدي بالعروسي الذي ارتكب خطأ في منطقة الجزاء وأعطى الهدف الثالث عن طريق ضربة الجزاء لحسنية أكادير، علما بأن هذين اللاعبين يمتلكان أيضا مقومات ومهارات أخرى، مثلا في الضربة الثابتة التي ينفذها مارتين، قوتهما في الضربة الرأسية كانت أيضا في لحظة ما أو في لقطتين تسمح بتسجيل المغرب التطواني للهدف هدف شرف. إذن هي أخطاء كثيرة مرتبطة أساسا بالتركيز الذهني، بنقص الخبرة في لعب مثل هذه اللقاءات، في حداثة توليفة وتركيبة فريق المغرب التطواني، في اعتماد المغرب التطواني فقط على نواة أساسية، تمت إزالة أحد اللاعبين من التركيبة التي تحتوي على 11 لاعبا، يظهر النقص واضحا. ثم في غياب اختيارات أخرى وبدائل أخرى عند المدرب بياديرو الذي كان الآن واضح في فريق المغرب التطواني أنه لاعب من قبيل مثلا أزنابط يمكن أن يحل المشكل في وسط الميدان، ولاعبين آخرين يمكن أن يحلوا المشكلة أيضا في دفاع فريق المغرب التطواني، لكي نمزج ما بين السرعة والخبرة والتجربة. مثلا عند واحد الشخصي يعطي هذه قيمة السرعة في وسط دفاع فريق المغرب التطواني. إذن استمر بياديرو على نهجه، وفي الشوط الثاني قلنا حول خطته إلى 4-3-2 مع صعود الظهيرين وتقديم الدفاع إلى الأول، بمعنى فراغ كلي في منطقة دفاع فريق المغرب التطواني الذي كاد أن ينهزم بحصة ثقيلة أمام فريق منظم. من بين الأشياء التي يجب أن نعترف بها واعترف بها أيضا
المدرب بياديرو. مستوى التحكيم في المغرب الذي هو أشاد به رغم أننا نخالفه الرأي نتيجة لكثرة الأخطاء، نتيجة لكثرة الاحتجاجات، لكثرة التقارير وكثرة الشكايات المرفوعة إلى لجنة التحكيم وإلى الجامعة من كل الفرق، ولكن هو فضل أن يكون دبلوماسيا ويقول بأن مستوى التحكيم في المغرب مستوى مرتفع، وأن تفاجأ في اللقاء التقني لشرح تقنية البار للمدرب لكي يوصل إلى اللاعبين، ويشيد بهذا الجانب. ثم شاد بجانب آخر بزاوية أخرى بالفريق الخصم الذي فاجأه أيضا، وكانت كما يبدو مجموعة من المعطيات غائبة عن بياديرو، إن كان يقول بياديرو أنه سيدرس نقاط قوة الخصم ونقاط ضعفه. يبدو أنه لم يتوفق هذه المرة خاصة في هذه المقابلة دون تحامل، علما بأن بياديرو هو الذي ربح 8 مباريات سابقة ولم يخسر حدود الساعة في المنافسة الرسمية، ولكن هو اصطدم بفريق لعب 4 نصف نهايات خسرها، ثم لعب نهايتين لكأس العرش وخسرهما أيضا، وكانت تحدو نفس الطموح نفس الرغبة، رغبة مدينة أكادير أيضا في الظفر بهذا اللقب. إذن يجب أن نأخذ العبرة من هذه المقابلة. الخسارة في نصف النهائي ليست نهاية العالم، مقبولة، خسارة منطقية إلى حد ما بالنظر إلى قوة الخصم وقلنا ومؤهلاته وطموحه أيضا، وفي نفس الوقت يمكن أن نقول أنها خسارة يجب أن نستشرف منها المستقبل الآتي لتصحيح الأخطاء، علما أن فريق المغرب التطواني قلنا أنه سيدخل في غمار منافسات مع فرق قوية من قبيل الرجاء، الوداد البيضاوي، ثم الفتح الرباطي، حسنية أكادير أيضا في البطولة، عدة فرق إضافة إلى مباريات من حجم الديربي إلى غيره، وتحتاج أيضا قراءة تكتيكية واضحة وإعدادا نفسيا للاعبين. علما أيضا أنه من الملاحظات التي يمكن أن نشير إليها أن سن اللاعبين المجربين في المغرب التطواني قد لا يقودهم، لا يسمح لهم، لا يسعفهم في لعب كل المباريات بنفس الإيقاع ونفس الريتم، ورغم أن فريق المغرب التطواني قد لجأ في مقابلة سابقة إلى استعمال منطق التداول على اللاعب بمعنى لا روتاسيون. هذا الروتاسيونيس لم يفيد الفريق لأنه لم يقحم التشكيلة الرسمية في المقابلة السابقة ضد مباراة أسفي، وكان أضاع بذلك نقاط البطولة ولم يعطي مزيدا من الاحتكاك والتنافسية للاعبيه، علما أن المباراة كانت على بعد 4 أيام ونصف. إذن هكذا خسر فريق المغرب التطواني هذا اللقاء، ولكن خسارة هذا اللقاء ليست هي نهاية العالم، بالعكس الفريق التطواني هذه السنة شرف مدينته في الوصول إلى نصف النهائي، تجاوب مع طموحات الجماهير بفوزه في 3 لقاءات متتالية على مستوى كأس العرش، 5 لقاءات أخرى في البطولة المغربية لم يخسر. نتمنى أن يكون القادم أفضل. السؤال الرياضي يتمنى أن يكون قد قارب معكم وقد ساهم في النقاش الذي أصبح حديث وحدث الساعة في تطوان. إذن المرجو التفاعل مع هذا البرنامج، دعمه، تشجيعه للاستمرار، وشكرا للجمهور التطواني. نأسف جميعا ونحس معكم، نتقاسم معكم الإحساس بالإحباط وإجهاض حلمنا في الوصول إلى النهائي. شكرا لكم مرة أخرى، وإلى سؤال رياضي جديد.